السلام عليكم. يا رب كلكم تكونوا بخير. في فيديو النهارده هنعمل مع بعض حتة طاسة كبدة هتاكلوا صوابعكم وراها. هنستخدم كمان كبدة الفراخ بدل الكبدة الكندوز، وراهنك إذا عرفوا الفرق ما بينهم اصلا. بس لو عجبكم الفيديو ما تنسوش اللايك عشان ترفعوه، وتابعوا الفيديو للآخر ويلا بينا نبدأ. اول حاجة عندي كيلو من كبدة الفراخ مغسولة كويس قوي بالدقيق والليمون، ومصفياها كويس ومقطعاها عصافيري بالشكل ده. استخدمي سكينة حامية أو مقص اللحوم عشان ما تتهريش منك وانت بتقطعيها. هبدأ بقى بعد كده أضيف عليها معلقة كبيرة مليانة من الثوم المفروم، وطبعا الكمية دي مناسبة لكيلو واحد من الكبدة. والتوابل هتكون عبارة عن معلقتين صغيرين من البابريكا، معلقتين صغيرين من الكمون، معلقتين صغيرين من الكزبرة الناشفة، وأقل من معلقة صغيرة فلفل أسود، وكمية ملح مناسبة. هضيف كمان معلقتين كبار من الخل، وقلبي كويس قوي الثوم والتوابل مع الكبدة، واركنيهم 10 دقايق على جنب على بال ما تسخني الطاسة كويس قوي. هحط بقى في الطاسة كمية زيت كويسة، الزيت يسخن كويس، وبعد كده هنزل بالكبدة. ممكن طبعا تنزلوا بيها على اكتر من مرة عشان ما تنزلش ميتها وتنشف معاكم. في حالة انها نزلت ميتها خلوا النار عالية، مع التقليب هترجع تاني تتشرب المية. بعد كده هقلب فيها حوالي 6-7 دقايق على نار عالية من غير ما اغطي عليها، والكبدة هتكون استوت. الكبدة اصلا ما بتاخدش وقت خالص. بعد كده هنزل عليها بفلفل رومي او فلفل حار او ميكس ما بينهم زي ما تحبوا، اي تقطيعة طبعا مش هتفرق. هي دقيقة واحدة بس مع التقليب، وهطفي الكلام ده كله بعصير ليمونة كبيرة. وبس كده. اكتمي الحلة شوية وما تخليهاش تنشف، خليها يكون فيها صوص شوية كده. قدميها بقى مع سلطة طحينة، مع جرجير، مع ليمون، وكلي احلى سندوتش كبدة عمايل ايديكي، ومش ب100,000 جنيه ولا حاجة. بتمنى يكون الفيديو عجبكم وانكم تكونوا استفدتوا منه، واشوفكم على خير في فيديوهات جاية كتير بإذن الله. وكنت معاكم شيماء الحلواني. مع السلامة.